السلام عليكم. اليوم غنشارك معكم الكيك ديال البرتقال ديال ثلاث طبقات وغير جوج بيضات. اول حاجة غنبدا بالكيك ديالي، درت جوج بيضات، فانيا و نص كاس ديال السكر. من بعد ما خلطته ضفت عليه نص كاس ديال الزيت ونص كاس ديال الحليب وقبصه ملح ودقيق على حسب الخليط وخميره ديال الحلويات. من بعد غنخويها على واحد ال moule اللي من بعد ما دهنته. من بعد ما طابت ليا سقيتها ودزت صايب الطبقة الثانيه. درت نص لتر ديال الحليب، جوج معالق ديال crème pâtissière، شي ديال ال vanille وخويتها على هذاك الكيك ديالي. من بعد غندخلها الفريغو. غندوز نصايب الطبقة الثالثة اللي غنحتاج فيها نصف لتر ديال البرتقال، جوج ديال les flans، واحد ديال الموز وواحد ديال الكراميل، نتوما تختاروا اللي بغيتو، جوج معالق ديال سكر سنيده. غادي نخلطو. من بعد ما يقاد ليا غادي نزين انا بهذا الشكل la tarte ديالي، زينوها كيف ما بغيتو. من بعد سكبت على هذاك البرتقال ديالي. ضروري تستخدموا الملعقة باش ما تثقبش لكم ال crème pâtissière. نتمنى تعجبكم وبالصحه والراحه.